الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فضيلة شيخنا شيخ الحديث في الصحيح لمسلم زين الملة والدين، خاتم الحديث النبوي الشريف المقري السيد عارف الدين، حفظكم الله وأكرمكم في الدارين ومتعنا بعلومكم وبركاتكم آمين. حصل لك الإجابة عن شيخك وسيدك وسندك الشيخ وادي الحسين الدوبندي، وهو قال: حصل لي الإجابة عن شيخي وسيدي وسندي الشيخ إبراهيم البليابي رحمه الله تعالى، وهو يروي عن شيخه المحدث شيخ الأمير محمود حسن الدوبندي قدس سره عن الشيخين الجليلين الكريمين العلامة قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النانوتوي، والشيخ العلامة فقيه العصر رشيد أحمد الجنوي، وهما يرويانه عن العارف بالله الشيخ عبد الغني المجدد الدهلوي عن مولانا شيخه المحدث محمد إسحاق الدهلوي عن جده لأمه المحدث لحجة الشاه عبد العزيز الدهلوي عن والده الإمام الشاه ولي الله المحدث الدهلوي عن الشيخ أبي طاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني عن أبيه الشيخ إبراهيم الكردي عن شيخه السلطان المساحي عن شيخه شهاب أحمد بن خليل السبكي عن شيخه نجم الدين الغيطي عن شيخه زين الدين زكريا عن شيخه أحمد بن علي بن حجر العسقلاني عن شيخه صلاح بن أبي عمرو المقدمي عن شيخه فخر الدين أبي الحسن علي بن أحمد بن عبد الواحد المعروف بابن البخاري عن شيخه أبي الحسن المؤيد بن محمد الطوسي عن فقيه الحرم أبي عبد الله محمد بن فضل بن أحمد الفزاري عن الإمام أبي الحسن عبد الغافر بن محمد الفارسي عن أبي أحمد محمد بن عيسى الجلودي النيسابوري عن أبي إسحاق إبراهيم بن محمد بن سفيان الفقيه الجلودي عن مؤلف هذا الكتاب الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي الحسن مسلم بن الحجاج القشيري النيسابوري رحمه الله تعالى عنهم أجمعين. قال: حدثني عبد الله بن مطيع قال: حدثنا هشيم عن أبي بشر عن سعيد بن جبير قال: قلت لابن عباس رضي الله تعالى عنهما: سورة التوبة؟ قال: التوبة. قال: بل هي الفاضحة ما زالت تنزل ومنهم حتى ظنوا أنه لا يبقى منا أحد إلا ذكر فيها. قال: سورة الأنفال. قال: تلك سورة بدر. قال: قلت: فالحشر. قال: نزلت في بني النضير. وبه قال: حدثنا أبو بكر وأبي شيبة قال: حدثنا علي بن مسهر عن أبي حيان عن الشعبي عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: خطب عمر على منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أما بعد، ألا وإن الخمر نزل تحريمها يوم نزل، وهي من 5 أشياء: من الحنطة والشعير والتمر والزبيب والعسل، والخمر ما خامر العقل، و3 أشياء: وددت أيها الناس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عهد إلينا فيه الجد والكلالة وأبواب من أبواب الربا. وبه قال: حدثنا أبو كريب قال: أخبرنا ابن إدريس قال: حدثنا أبو حيان عن الشعبي عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه على منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أما بعد أيها الناس، فإنه نزل تحريم الخمر، وهي من 5: من العنب والتمر والعسل والحنة والشعير، والخمر ما خامر العقل، و3: أيها الناس، وددت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان عهد إلينا فيهن عهدا ننتهي إليه الجد والكلالة وأبواب من أبواب الربا. وبه قال: حدثنا أبو بكر وأبي شيبة قال: حدثنا إسماعيل بن علية وحدثنا إسحاق بن إبراهيم قال: أخبرنا عيسى بن يونس كلاهما عن أبي حيان بهذا الإسناد بمثل حديثهما، غير أن ابن علية في حديث العنب كما قال ابن إدريس، وفي حديث عيسى الزبيب كما قال ابن مسهر. وبه قال: حدثنا عمرو بن زرارة قال: حدثنا هشيم عن أبي هاشم عن أبي مجلس عن قيس بن عباد رضي الله تعالى عنه قال: سمعت أبا ذر رضي الله تعالى عنه يقسم قسما: إن هذان خصمان اختصموا في ربهم إنها نزلت في
الذين برزوا يوم بدر حمزة وعلي وعبيدة بن الحارث رضي الله تعالى عنهم وعتبة وشيبة بن ربيعة والوليد بن عتبة. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع وحدثني محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن جميعا عن سفيان عن أبي هاشم عن أبي مجلس عن قيس بن عباد قال سمعت أبا ذر رضي الله تعالى عنه قال سمعت أبا ذر